Bonsoir حبابي، ça va؟ راكم ملاح؟ توحشتكم بزاف بزاف. دانون تبغيكم قانون، توحشتكم، توحشت ندير لكم les vidéos. Bon، ما خرجتش برا باش ندير dédicace parce que بزاف البرد والثلج راهو يصب. واش نقول لكم حبابي، على هذيك اللي داروها العفسة هذيك تاع شكون حنا، قتلتني قتلتني بالضحك، قتلتني بالضحك. Mais حنا les Algériens اقسم بالله قلوبنا بزاف بيوضه وقلوبنا وحنان بزاف، وان شاء الله ربي يخلينا لبعضنا ان شاء الله. حبابي نموت عليكم. معليش ما خسروا، معليش، المرة الجاية ان شاء الله، المرة الجاية ان شاء الله، المرة الجاية ان شاء الله. باش كي نقولوا شكون حنا، حنا اللي يجي وخدنا، حنا اللي يجي وخدنا حبابي، حنا اللي يجي وخدنا، ولا غير صح وين نروحو نتوخدو حبابي. Bon حبابي نموت عليكم، مبقاش ان شاء الله ونجي ان شاء الله وتجي دانون عندكم، ونموت عليكم حبابي. حبابي هيا نقول لكم bye bye، ودانون تبغيكم قانون وسنسيفيروم اشكام حبابي. نموت عليكم حبابي، نموت عليكم، نموت عليكم حبابي. Bye bye.